اهلا بكم شباب. معاكم كابتن حسن مصطفى ومع زوجتي العزيزه صديقه البرنامج. أنا ريهام زوجة حسن مصطفى لو أنتم مش عارفين. طبعا بعد فتره كبيره من قله التصوير بودكاست، النهارده رجعنا لكم ان شاء الله بحلقه جديده. في ناس كتير بتسال، بتواجههم صعوبات في اول حياتهم في التجهيز، فهم بيسالوا كيف ممكن نتخطاها او كيف ممكن نتماشى مع الامور ديت. انا عن نفسي هحكي تجربتي، كيف اتخطيت الحاجات دي كلها في اول حياتي. فان شاء الله هندردش شويه في الموضوع ده، وان شاء الله الحلقه تفيدكم لو حد لسه بادئ في اللعبه جديد، ويعني كيف ممكن يتخطى الامور دي باذن الله. قبل ما نبدأ الحلقة أنا حابة بس نعتذر لكل الناس اللي كانوا مستنيين حلقات وفيديوهات. أنا عارفة إنه اليوتيوب حطيناه على جانب الفترة اللي فاتت طبعا بحكم السفر والانشغال، بس إحنا خلاص اتفقنا أنا والأستاذ حسن إنه هننزل حلقة أسبوعيا. أنا بقوله قدامكم عشان هو يلتزم. وهننزل أسبوعيا حلقة يكون يعني على قد ما نقدر إلها موضوع معين مركز عشان برضو تكون مفيدة للناس اللي حابة تعرف. فموضوع الحلقة اليوم هيكون بس عن مسيرة حسن من البدايات، من أول يعني ما بدأ البودي بيلدينج، للناس اللي حابة تعرف التفاصيل كيف الواحد ممكن يعني يكبر في بلد بسيطة بإمكانيات قليلة ويوصل مسرح مستر أولمبيا ويعيش في كندا ويعيش حياة مختلفة تماما عن الحياة اللي كبر فيها. وطبعا فيها صعوبات وفيها أشياء سلبيات وفيها برضو إيجابيات، فهذا كله هنتكلم عنه في باقي الحلقة. فأنتوا لو حابين تعرفوا البدايات خلوكم معنا. أوكي أستاذ حسن. كابتن حسن زوج العزيز، أول سؤال يعني ممكن يخطر على بال أي حد. أول شيء أنت واحد كنت في المدرسة عادي، كيف خشيت البودي بيلدينج عموما؟ يعني شو دخل البودي بيلدينج أصلا في نظام حياتك؟ طبعا واحنا كلنا شباب، انا ما كنتش مثلا دخلتش كليه، دخلت التدريس بتاعي المتوسط كان صنايع، فطبعا ما كانش ملتزم مني الدراسه الكتيره او الكلام ده كله. فكان في عندي شويه وقت فراغ، بروح على الجيم، اصحابي كانوا بيروحوا مثلا يقابل بنات، يقعد على القهوه مش عارف ايه. فانا ما كانش ليا ولا قهوه ولا في السكه التانية، فانا كنت الوقت الفراغ اللي عندي كنت بستغل ان انا اروح في الجيم. ابويا الله يرحمه هو اللي شجعني ان انا ابدا في الجيم والتمرين ده كله، فبدات من اول هنا. الله يرحمه. الله يرحمه. وللي مش عارفين برضو حماية أبو حسن توفى الله. من سنة بالضبط، فكانت سنة صعبة برضو كتير علينا بطرق مختلفة. يعني إنه هو يعني يفقد أعز الناس إله، وهو الشخص اللي أصلا أول واحد آمن فيه وخلاه يعمل يعني يعمل له بوش إنه يخش المجال هذا. سبب وجود إن أنا أكون موجود في اللعبة النهاردة هو والدي الله يرحمه، هو اللي وقف معايا أول حياتي، هو اللي كان بيشجعني. يعني من غيره ما كنتش أنا أكون موجود في اللعبة أصلا، كنت زماني زي أي بني آدم عادي موجود في الحياة. وعلى فكرة هذا برضو رسالة كتير مهمة لكل الآباء. يعني في كتير ناس أهالي حابين بس أولادهم يخشوا يكونوا دكتور مهندس، أشياء متعارف عليها، حتى لو الشخص مش حابب المجال هذا. أي حد مش حابب مجال مش هيكون مبسوط في حياته، حتى لو هو بنظر الناس حدا ناجح. يعني لو الشخص حابب يخش في مجال مش تقليدي زي البودي بيلدينج، زي أي مجال تاني ممكن ما يكونش محبوب كتير عند معظم الناس، لو الشخص عنده شغف وإرادة إنه هو يوصل لحاجة مهمة فيه، واجب من الأب والأم إنهم يساعدوه، يوقفوا معاه، يحاولوا يحفزوه، يخلوا الهواية هذه تكبر وتصير حاجة كبيرة كتير. يعني حماية أبو حسن كان كتير من الأشخاص اللي كتير يعني آمنوا فيه قبل ما حدا تاني آمن فيه. كان في كتير ناس ممكن مثلا يقللوا من حلمه، يقللوا من اجتهاده، يقول أنت عمرك ما هتوصل، أنت شو بتعمل أصلا. بس يعني أبو حسن خلاه يعني أعطاه طاقة إيجابية أو يعني حافز إن هو يكمل حتى لما كان لسه مش واصل لإشي كبير. وهذا كان دوره كأب، والدور هذا هو اللي خلى حسن يوصل للمستوى اللي هو فيه. طبعا جيناته واجتهاده هو اللي خلاه يوصل، بس الأساس كان إنه أبوه وأمه خلوه، أعطوه مساحة إنه هو يعمل حاجة في الموضوع هذا. فأي أب وأي أم يعني فعلا بيحبوا يعني أولادهم لازم يشوفوا الشيء اللي الابن محتاجه منهم ويعطوه إياه، سواء هذا يدعموه في رياضة، يدعموه في هواية، يدعموه في إشي هو بيحبه عشان يعرف يوصل لمستويات كبيرة فيه. طيب ماشي خلاص، خلينا نرجع هلقيت للبدايات. انت خشيت اول مرة جيم كم كان عمرك؟
تقريبا 16 سنة، 16 تقريبا. كنت بروح المدرسة، وبعد المدرسة عشان الجيم كان الجيم والمدرسة كان بعيد عن البيت تقريبا 25 كيلو، فكنت بطلع من المدرسة بروح على الجيم. انت مثلا حضرتك كبرت في قرية قريبة من مركز الحمول، طبعا عارفين الامكانيات فيها كتير قليلة، الجيم مش موجود، عموما الرياضة او البودي بيلدينج مش اولوية، لانه معظم الناس هناك مزارعين وطول اليوم في الارض، طول اليوم في شغلهم، فما عندهمش اصلا الوقت انهم يعني يعملوا هوايات تانية زي هيك. فانت شو كنت تعمل؟ كيف تروح من بيتك للجيم وانت لسه صغير اصلا؟ الموضوع كان بيقابلنا مشاكل كتير، عشان مثلا كنت الأول بروح مواصلات، ما فيش عربية، فكنت ممكن استنى ما العربية تحمل، ممكن اقعد نص ساعة لساعة لغاية لما العربية تحمل، او افضل واقف في الشارع لغاية لما اركب وارجع تاني. كان الموضوع بياخد وقت طويل. كون عمرك 17 سنة ولسه مش عارف إذا هذا المجال هتكمل فيه أو لا، كيف عرفت إن أنت جيناتك تسمح لك تكون محترف، أو فكرة إن أنت تكبر في المجال هذا؟ انا ما كانش هدف خالص ان انا اكون محترف، انا كان هدفي ان انا يعني اخد بطولة محافظة بس، مش اكتر من كده. بسعى ان انا اخد بطولة الاول على على المدينة بتاعتي، مش اكتر من كده. ده كان طموحي الاكبر اول ما بدات اللعبه، مش هدف ان اخش بطوله عالم ولا اخش اي بطولات دوليه، كان هدفي بس ان اخد بطوله محافظه، واقعد على كده ابقى انا اسمي عملت حاجه في المجال اللي انا دخلته. يعني لو في مثلا واحد بيلعب جيم وشايف شكله حلو ويقدر يلعب بطولات، إيش أكتر بطولة يعني مناسبة له كأول بطولة يخش فيها؟ انا دخلت اول بطولاتي البطولات المحليه، اللي انا اقدر اشوف اقيم نفسي بيني وبين اللاعيبه فيها. محلية بتكون بين البلد، يعني اسمها اسم؟ محافظات. يعني كل مثلا أنت على الحمول في بطولة للحمول مثلا؟ كفر الشيخ، مفيش الحمام، كفر الشيخ. أوكي. محافظات، وبعد كده بتطلع مثلا بطولة الجمهورية، بعد كده بتطلع محافظات وجه بحري، بتكبر شوية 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 شوية. بس أنا مثلا بدأت ببطولات اللي أنا مثلا محافظات، اللي أنا أقدر أشوف نفسي بين الناس، أنا فعلا أستحق ولا ما أستحقش، أو إيه هيكون مجالي. بدأت أول بطولة لعبتها خدت فيها أول. هذه كانت بطولة كفر الشيخ؟ بطولة كفر الشيخ كنت حوالي 18 سنة أول مرة خشيت في بطولة. 17 سنة تقريبا. اوكي، وانت 17 سنة كنت بتاخد ساعتها مكملات او هرمون او الاشياء اللي بنعرفها في لا البودي لا بيلدينج؟ لا، كان أكل بس. وكان التجهيز قبل البطولة كان تقريبا شهر بس، مش أكتر من كده. بنقطع فيها الملح، وبنقطع فيها السكر، وبنقطع فيها الكارب، وبنقطع فيها الحياة كلها. هو صدر فراخ والموضوع انتهى على كده بس. وكنت تشوف نتيجة؟ يعني كان شكلك حلو يعتبر؟ أول ما بدأت كانت الحمد لله جيناتي كانت كويسة، كانت مساعداني، محدش كان بيصدق إن أنا طبيعي. ورحت محافظات وجه بحري برضو طبيعي، أخدت فيها مش فاكر تاني أو تالت تقريبا. هذه بتكون البطولة اللي أكبر بعد المحافظات؟ أيوة بعد المحافظات. تمام. يعني هذه مثلا لما توصل للمستوى هذا، جيناتك هي اللي بتكون عامل أساسي؟ جيناتك بتبقى العامل الاساسي في اول ما بتبدا طبيعي، بتعرف ان انت هتقدر تكمل في اللعبه ولا مش هتكمل. لما تلعب وتلاقي نفسك بتجيب مراكز متقدمه وانت لسه يعني طبيعي، بيحفزك اكتر اللي انت تكمل في المجال. عشان في اول حياتنا بتبقى الموضوع صعب من ناحيه المصاريف، من ناحيه اكل، من ناحيه ما فيش اكل. اصل انت مش هتاكل 5 6 وجبات كلهم بروتين، مين اللي هيرضى اكلك هيك؟ او هرمون او سبلمنت، فاكلك الطبيعي بتاع البيت بس. طيب ماشي، هذا موضوع مهم، لانه فعلا طبعا مع غلا الدنيا والحياه اللي احنا عايشينها، كتير ناس مستصعب انها تاكل مثلا لحمه او دجاج 6 مرات في اليوم. فانت في بداياتك عشان تعمل المستوى اللي انت بديت فيه، كنت تعمل اكل خاص، ولا اللي امك بتعمله خلاص بتاكله زيك زي العيله؟ اكل زي العيله، في العيله بقى زي ما بقول. بس البودي بيلدينج طبعا محتاج اكل اكتر، فشو كنت تعمل؟ ما كان بس قبل البطوله بس بشهرين او 3 شهور. تمام. بعد ما انت مثلا بديت تكسب بطولات محليه، بعدين البطوله التانيه شو اسمها؟ محافظات وجه بحري. وجه بحري. آه. طيب وقتيش وصلت لبطولات العالم اللي اسمك تعرف فيها، صار الناس تعرف مين حسن مصطفى؟ ما كنتش اعرف اي حاجه عن التجهيز، حتى في محافظات الوجه البحري. ما كنت خبرتي عن الدايت كان طبعا زيرو. مين كان مدربك في الوقت الحالي؟ ما انت فيش 18 سنه ما مثلا، فيش حد. انت بتدرب نفسك؟ مع نفسي. ابوك كان يشوفك مثلا يقول لك كويس مش ابويا كويس كان خلاص؟ يشوفني مثلا يقول لي مثلا لا محتاج تشد شويه، جسمك معبي، محتاج تنشف اكتر، محتاج تعمل كذا، عضلتك دي صغيره، عضلتك دي كبيره. كان هو المرايه بالنسبه لي. تمام. لما خلصت البطولات الوجه بحري. البحري عرفت ان انت يعني إلك ممكن امكانيه انك تعمل حاجه كويسه في البطولات. وقتيش قررت ان انت تشوف مدرب؟
حد يفهم اكتر في اللعبه يفيدك؟ يعني انا فاكر محافظه الوجه البحري، رحنا انا وواحد صاحبي نلعب البطوله، وما كنتش اعرف اي حاجه عن الدايت. فقبل البطوله بيوم هنتاكل ايه، طبعا مش واخدين اكل معانا ولا اي حاجه. فرحنا هناكل ايه يا محمد؟ قال لي فول وطعميه. يوم البطوله؟ قبل البطوله بيوم، فول وطعميه وبتنجان مقلي وبطاطس وبتاع. وبطنك كان يسمح لك؟ لا كانت بطني وقت ساعتها صحتي كانت ماشيه، كانت بطني بتسمح لي. لسه فيك الخير. فلا، ما هو كانت طول اليوم ما فيش اكل. ماشي، بس المقليات احنا عارفين طبعا في وقت التجهيز يعني اكبر مصيبه. ما هو بالنسبه لنا ما فيش اي اختيار تاني. يعني هذا كان شيء عادي، انت عموما كنت تاكل مقلي، تاكل هو خلاص بقى البطوله بكره، يعني هي هتبوظ من بكره. ما كانش عندنا الفكره ديت، يعني احنا خلاص عملنا دايت شهر ولا 2، يعني هي الوجبه ديت اللي هتبوظها. يعني نظام تحميل، بس تحميل بزيوت. ما كناش اصلا نعرف يعني ايه تحميل. اوكي تمام. ما كناش نعرف. فانا عن نفسي ما كنتش مقتنع بالفكره، يعني انا شو بعمل؟ يا ابني احنا بنعمله ده صح. قال له يا عم هناكل وهنفوق ومش عارف ايه. هنفوق من الزيت؟ هو كان بالنسبه لي كان اكبر خبره يعني، بس انا مش مقتنع. بس يعني ما فيش حل تاني. كنا وصلنا بالليل متاخر وما كانش فيه الا الفول والطعميه اللي فتح في الشارع، فاكلنا فول وطعميه. هنبيت من غير عشاء؟ يا ريتنا بيتنا من غير عشاء. وتاني يوم ما فيش اكل لغايه لما لعبنا البطوله. طب اثر عليك سلبي اللي اكلته ولا عادي؟ ما اثرش، ما انا صايم بقالي 16 ساعه واكلت وجبه وصمت كمان 10 ساعات عشان العب البطوله، فاحتمال ما اكلتش اصلا. انا مش مقتنع، بس ما فيش حل. وقت ساعتها قررت ان انا لا، لازم اكيد الناس دي مش ماشيه كده. اكيد في حاجه غير كده اللي احنا بنعمله. فول وطعميه ايه وبتنجان مقلي ايه اللي احنا بناكله قبل الماتش بيوم؟ في حاجه غلط. وطبعا ما كانش موجود زمان الانترنت ان انت تجيبي معلومات مع الانترنت. وغير كده كان المشكله المدربين زمان كل واحد عنده معلومه، لو ما بتتمرنش تحت ايده صعب يديها لك. عنده معلومه متحفظ عليها، على النت تخش تدور مش عارفه توصل لاي معلومات. ما فيش معلومات، كان صعب الموضوع. وغير كده انا كنت ما كانش عندي نت وقت ساعتها. كنت فين وفين لما بفتح نت، فكان صعب المعلومات ان انا اوصل لها. وغير كده المدينه اللي انا عايش فيها ما فيش حد فيهم بطل كويس ان انت تسمع له، ان انت يعني يفيدك بدون مقابل. كان في ناس بتفيد، بس يعني ظلمت ناس قبل مني فما حبيتش اروح لهم. صح. فوقت ساعتها رحت للكابتن عادل بدوي. اول تجهيز بالنسبه لي بقى يعرف يعني ايه دايت. وقت ساعتها كم عمرك كان؟ 20. الكابتن عادل بدوي وين عايش؟ كابتن عادل بدوي طبعا كابتن غير عن التعريف، راجل بطل عالم مشهور جدا، ولعب بطولات عالم وليه خبره كبيره في الدايت والتمرين والكلام ده كله. بينه وبينه كانت ما ينفعش ان انا اروح وارجع، كنت لازم اعمل معسكر عنده. وقت ساعتها رحت عملت عنده معسكر شهرين وقعدت معاه واتعلمت منه يعني ايه دايت. وقت ساعتها هنا اتعلمت يعني ايه دايت بجد. يعني قبليها انت كنت بس بتحاول يعني تمشي ورا اللي بتسمعه من غيرك كذا، تصيب تخيب. احنا نعرف اقطع ملح واقطع سكر واقطع كرب، غير كده كل اي حاجه تانية بقى. انت طالما انت قاطع سكر وكرب وملح ورز يبقى خلاص بقى. امال بتنجان مقلي بتاع ما هوش دايت. ما هو ده الفكره، اقطع ملح واقطع سكر واقطع كرب. قله المعلومات زمان تفرق يعني. طبعا ما كانش فيه معلومات، امال اي حاجه تانية كانت مسموحه. لحم وراك فراخ كل، بيض كامل كل، لحمه بدهنها كل. خلاص انا مش قاطع سكر وقاطع ملح ومش حاسب إشي طبعا، طالما ده مسموح يبقى تاكل براحتك. بالبركه بقى. مفيش ميزان، فيها وبالبركه. تمام. طيب انت لما صرت 20 سنه وقررت تروح لكابتن كبير زي عادل بدوي عشان هو يدربك ويفهمك وتقعد تحت ايده، وقتها كانت نقطه تحول ولا ما كانش لسه وصلت للمرحله هذه؟ قعدت تحت ايده شهرين، وقتها صار التحول بجد. الدنيا اتغيرت معايا، اتعلمت منه كتير. افضل مستوى شفت ليا في وقت ساعتها في حياتي كانت معاه. مسافه شهر 2، لا انت ليك مستقبل في اللعبه، تعالى اوديك الاتحاد. رحنا على الاتحاد ورحنا قابلنا الدكتور عادل فهيم، ووقت ساعتها ضافني للمنتخب الناشئين. ممتاز. ده كانت اول يعني في حاجه بجد. حسيت ان انت اول انجاز بجد بقى. يعني قبل حتى ما تكسب بطولات انت على الاقل مثلا صارت الناس شايفاك كلاعب كمال اجسام، كناس مهمه في البلد باللعبه، شايفين حاجه مهمه ان انا انضم للمنتخب الناشئين. ده حاجه طبعا مهمه.
والناشئين طبعا زي ما انتم عارفين اي حد تحت ال 23 سنه يعتبر ناشئين في بطولات. في الوقت الحالي لسه في نفس البطولات، لو حد مثلا تحت ال 23 يقدر يخش البطولات هذه ولا؟ يقدر يلعب. عشان كده ممكن في بعض الفيديوهات اقول لكم مثلا شوفوا مدرب يقدر يوصلكم لهدفكم بسرعه. انا لو ما كنتش مثلا رحت للكابتن عادل في اول حياتي وفضلت خربط ما كنتش وصلت لاي حاجه. صح. فطبعا كان التزامي معاه شهرين والدايت قاسي وكانت يعني موت الموت. وقت ساعتها دخلت المنتخب وتعلمت منه كيف الدايت، اخد ايه حوارق دهون، اتمرن ازاي. وقت ساعتها كانت اول مره بقى استخدم هرمون، ما كانش هرمون عامه يعني، كورس بسيط يعني. كان وقت ساعتها انا فاكر الكورس عشان انا مشيت عليه شهرين 2، كان استنازول تابلت وكان كلين باترون ولايبو 6. الهرمون اللي كنت باخده مثلا هو استنازول. على فكره ما حدش يتبع اي كورس هرمون من غير ما يكون ماخده من مدرب فاهم، ولا حتى يسمع كلام حسن في الموضوع. لا معظم الشباب بياخدوا الاستنازول اكنه بيقصقصوا ولا حاجه. هي المشكله في الهرمون انه من غير ما يكون متابعه مع مدرب فاهم ممكن يكون لها اضرار ومشاكل صحيه لبعدين، فلازم يكون مع مدرب يعطيك حمايات يفهمك الدنيا ماشيه ازاي عشان ما تضرش نفسك في المستقبل. صح. طيب احنا هلا صرت انت 20 سنه، صرت مع الكابتن عادل بدوي، قعدت معاه شهرين معسكر وخشيت في التيم تبع مصر. وقتيش خشيت بطولات العالم اللي الناس عرفتك من خلاله؟ مثلا لما كنت عند الكابتن عادل بدوي ممكن اقول لك ده حياته مثلا مترفهه، ده قعد في شقه مش عارف ايه. والدي ما كانش يعرف عن حاجه الله يرحمه، كان يسالني حسن انت جبت مكان عشت فيه؟ جبت مكان. بتاكل كويس؟ باكل كويس. بتصرف؟ شغال كويس. فطبعا ما كنتش عاوز ازعل ابويا، ما هو كان مديني مبلغ معين اصرفه، فانا عارف الامكانيات ماشيه ازاي. وطبعا قعدنا ندور على مكان. نمت اول فتره في الجيم، افضل قاعد في الجيم طول اليوم، وبعد ما الجيم يقفل انام فيه. بعد كده لقيت الموضوع مش مريح، عشان حتى لو حابب اريح الظهر شويه ولا حاجه الموضوع مش مريح. بعد كده دورت على مكان، شفت مكان مشترك، ومش شقه كمان، كان بير سلم، كان مشترك ما بيني وبين جماعه. هما كان عندهم كان في الأوضة بس ما ينفعش إلا سرير واحد. كان كان هو يعني بير سلم، كان مخزن لرز أو بعض المحاصيل، وفي نفس الوقت فيه سرير، وما فيش مكان تاني النفر يقعد فيه. طبعا والدي الله يرحمه ما كانش يعرف الكلام ده كله إلا بعد ما خلصت الكلام ده كله، عشان لو كنت عارف كان ما كنتش عاوز أحط عليه ضغط مادي كبير أو أزعله أو الكلام ده كله. فانت حسن عايش كويس؟ عايش كويس. بتبات فين؟ انا بات في شقه مع اصحابي مش في الجيم بس، وخلاص على كده. ما قلتلوش القصه كامله. فما فيش مكان، هو ده كان يعني بالامكانيات اللي كانت معايا وقت ساعتها، ان ده المكان اللي انا اقدر اوفره، عشان اقدر اوفر ما بين اكل وحوارق الدهون والحاجه اللي بجيبها وسكن في الشقه. كانت الامكانيه. فكان معايا بطانيه فرشتها على الارض، بتغطى بنصها وبنام على نصها، وكان معايا بوتاجاز صغنون كده وحله. ده كانت حياتي الشهرين. انا اللي فهمتها لقيت انه الواحد برضو لازم يعني عشان يعرف يخلي اللعبه هذه تستمر لفتره طويله يحدد اولوياته. انت ما كانش ينفع ابوك مثلا يعطيك مبلغ تروح تصرفه مثلا على طلعات او لبس وكذا، كان لازم تحط اولويات. صح كلامك. يعني انا قلت لابويا هيديني فلوس، بس انا في نفس الوقت مش حابب ان انا احسسه ان اللعبه بتصرف كتير عشان اقدر استمر في اللعبه فتره اطول. ما انا لما اخد منه كل شهر فلوس كتير هيجي في وقت يقول لك خلاص احسن. انا ما خدتش من اللعبه دي فلوس الا بعد ما خدت بطوله العالم. فقعدت من 16 سنه لغايه 23 سنه انا بصرف بس ما باخدش اي فلوس. فلو الوقت ده كله مصاريف اوفر طبعا ما حدش هيستحمل الكلام ده كله. وهذا على فكره كتير مهم. كتير في ناس لقيتها اول ما يلعبوا جيم من 6 شهور لسنه يقعد يبعتوا مثلا كيف يجيهم سبونسر، كيف يعملوا فلوس. مش عارفين ان اللعبه هذه اصلا اول كام سنه استثمار في نفسك بس مش اكتر. انت معلش انت لو بخلان على نفسك تصرف على نفسك اكل وتمرين وسبلمنت والكلام ده كله، وبتترفع عايش ترفيه، ما هي في لعبتنا عشان مش هتعرف تترفع وتعيش حياة ترفيهية الا لما يكون حالتك المادية كتير كويسة. انت معاك
مبلغ معين، حط الاولويات. لو انت حابب تكون مميز في اللعبه حط الاولويات انك على اكلك وتمرينك، وبعد كده الزياده شوف حابب تصرف ايه. ما فيش زياده يبقى خلاص على قد امكانياتك. انا حتى في اول حياتي في اللعبه كانت كميه البروتين عندي قليله جدا. كلنا اي حد في اللعبه في اول حياته هيجيب منين كميه البروتين؟ 4 5 وجبات في اليوم، كل وجبه 150 ل 200 جرام. صعب. لو انت اللي ما بتصرفش على نفسك صعب ان الاهل يصرفوا كل الكميه ديت فلوس. يعني كميه البروتين اللي كنت بدخلها في اول حياتي كانت قليله جدا. ما كنتش بدخل مثلا كميه بروتين عاليه، مفيش. يعني ادخل كميه بروتين عاليه شهر واقعد طول السنه مش ملتزم بدايت، ولا ادخل كميه بروتين قليله والتزم طول السنه على دايت وتمرين. صح. فانا قررت ان انا اقلل كميه البروتين واستمر طول السنه. يعني كنت باكل 5 بيض الصبح، وحوالي سمك 200 جرام بعد التمرين، و5 بيض اخر اليوم. وعملت عضلات ودخلت منتخب مصر للناشئين، وكسبت تجارب العالم، ووصلت لبطولة العالم بال10 بيض وال200 جرام سمك. يعني على فكره هي مش بكتره الاكل، طبعا الاكل كتير هو الاكل مفيد. هيساعدك كتير، بس انت في اولويه حياتك دلوقتي في مرحله ان انت يعني هتصرف كميه، يعني فلوسك قد ايه هتصرف عليها. لازم أن توفر فلوسك انها تستمر طول السنه. مش الفكره انك شهرين وتدخل لي كميه بروتين مجنونه طول السنه، بتاكل لي بيتزا وبرجر وحاجات اكل من الشارع او اكل من البيت بس ما فيهوش اي نسبه بروتين. صح. يعني الاكل المشهور في البيت طبيخ ورز، هتفضل تاكل طبيخ ورز طول السنه؟ صح. طب ما تدخل معاهم شويه بروتين على الاقل طول السنه. انت بتتمرن بتبني انسجه عضليه. صح. طيب نرجع للوقت اللي انت مضيته عند الكابتن عادل بدوي. انت كنت حوالي 20 سنة، عملت عنده معسكر شهرين، كسبت خبرة منه كويسة ورجعت لحياتك. وبعدين طبعا بعد ما رجعت ومبسوط بان انا دخلت منتخب مصر للناشئين، وابويا الله يرحمه مبسوط بيا كتير. قال لي بقى خلاص بقى ايه، انت عديت 20 سنه، فوقت بقى ايه زي اصحابك لازم تتجوز ونجهز شقتك ونبدا في الكلام ده كله. فوقت ساعتها قلت له لا، يعني جواز ايه دلوقتي، انا لسه يعني في المجال لسه مش بفكر في الجواز دلوقتي. هدف ان انا اشوف هقدر اوصل فين للعبه. طالما دخلت منتخب مصر اشوف هقدر اوصل فين في اللعبه. لو شغلت دماغي بشقه او جواز من دلوقتي هصرف على اللعبه فين في المستقبل. قال لي يعني ايه؟ قلت له خلينا نفتح مشروع يعني اقدر منه اصرف على اللعبه. في وقت ساعتها فتحت الجيم عندي في البلد، وعشان ابدا اجهز وفي نفس الوقت ان انا اصرف على نفسي وانا بجهز. وكانت وقت ساعتها ما فتحت الجيم رحت انضميت بعد فتره انضميت لفرقه شركه المصريه للاتصالات، للفريق بتاع شركه المصريه للاتصالات، وكنت بجهز لبطوله الشركات. وقت ساعتها البطوله اتلغت او اتكنسلت مش فاكر. فوقت ساعتها في بطوله تجارب العالم، فابويا الله يرحمه قال لي روح تعال نروح نلعب البطوله ومش عارف ايه. فعم العب بطوله ايه ومش بطوله ايه؟ قال لي روح بقى، تروح مجرب، انت كده كده جهزت وتعبت وبقالك كذا شهر والبطوله دي اتلغت، فاروح العبها بقى وخلاص. ما كنتش مقتنع، يعني هروح اعمل ايه؟ يعني بالنسبه لي مستحيل انا هروح اعمل اهزق نفسي في وسط الناس. فقال لي خلاص يعني ما تروح تجرب تشوف نفسك في اي مستوى. هذه البطولة كانت أكبر من أي شيء أنت دخلته قبل هيك. تجارب العالم ده كانت كبيرة. اكبر حاجه بقى، ان انت لو كسبتها هلعب بطوله العالم. فبابا فضل يلح عليا الله يرحمه، هو اخوه لما فضل يلح عليا ما كنتش هلعب. يعني سبحان الله، هذا برضو إثبات لكل الناس إنه لما الواحد يكون شخص في حياتك عامل لك بوش إن أنت تعمل الإشي اللي أنت نفسك خايف منه مرات، بيكون هو سبب إنك توصل لحاجة كبيرة. يعني لولا ما أبوك الله يرحمه يعني عمل لك الزقة هذه المهمة في حياتك، أنت كان ممكن أصلا ما تكونش حسن مصطفى اللي بنعرفه اليوم. ما كنتش هوصل ولا حاجه يعني. فقال لي تعال روح جرب. فرحت وقت ساعتها ما كانش حد يعرفني في مصر بحالها. انا رحت لعبت تجارب العالم، لعبت، عرضت، كسبت. الناس كلها بتسأل مين ده؟ مين يعني؟ واحد ما حدش يعرفه في مصر كلها. طبعا كل اللي كان بيلعبوا بطولة العالم وتجارب العالم كانوا بيروحوا يعسكروا في معسكرات خاصة وبيجهزوا، وكانوا معروفين كلهم عارفين بعض. انا بعيد عن العالم ده كله. انا قاعد في بيتنا في الجيم بتاعي بتمرن وباكل وخلاص، معزول عن الدنيا كلها.
فوقت ساعتها رحت كسبت، قالوا لي تعالى عشان هتلعب، هات الجواز بتاعك عشان تلعب بطولة العالم. قلت لهم ما عنديش جواز سفر. فقالوا لا لازم تعمل جواز سفر. رحت على القاهرة عشان اعمل جواز السفر. فربنا يصلح حاله، واحد صاحبي اسمه عبد الودود عصمت، كان هو ساعتها عشان اعرفه من فريق المصرية للاتصالات، الناس المحترمة جدا. فكلمته قلت له عبد الودود انا جاي على القاهرة، ما كنتش اعرف حد في القاهرة ساعتها خالص. قلت له انا جاي على القاهرة فشوف لي مكان اقعد فيه. قابلني ورحنا عند الكابتن احمد غازي، راجل من الناس المحترمه جدا الكابتن احمد غازي، ولسه مع بعض على تواصل لغايه النهارده، من 2013 لغايه النهارده مع بعض، من الناس المحترمه جدا. الجيم عندهم كان معسكر انك تلعب بطولات. كان من الجيم موجود في مطبخ وموجود في غرف سرير للنوم، فاللي عاوز يجهز ويقفل على نفسه تجهيز هو الجيم. فكرة ممتازة بصراحة. الجيم في مطبخ وفي غرف نوم. ما انت مش محتاج تاني حاجه بقى، وما فيش اي حاجه بره عن الدايت، وما فيش اي حاجه، هو بتاعه تتمرن تاكل وتنام في الجيم. من الناس المحترمه كابتن احمد غازي، وقف معايا حوالي الاسبوعين اللي كانت قبل بطوله العالم. فجه في يوم بيقول لي حسن هات الكرسي بتاعك عشان اظبطه لك، اساعدك لو انت محتاج حاجه فيه. فاديت له ال3 مواد بتوعنا. بيقول لي ايه ده؟ قلت له المواد بتاعتي. قال لي هم دول من المواد بتاعتك بس؟ قلت له هي في حاجات تانية بتتاخد؟ قال لي نعم يا اخويا. انت غلبان. انت كسبت تجارب العالم ورحت تلعب بطولة العالم ب3 مواد دول؟ قلت له ما اعرفش في مواد تانية بتتاخد، انا ما اعرفش يعني. قال لي بس كمل على اللي انت عليه يا حسن وان شاء الله خير. خليك في اللي انت فيه. كمل على اللي انت عليه. اللي حسن بيقوله اثبات برضو انه الالتزام بالاكل والتمرين يعني اهم بمراحل من الهرمون والاوفر دوز والكلام ده كله. يعني هذا بيلعب دور. الهرمون طبعا مهم عشان الواحد يوصل لمستويات غير البني ادم الطبيعي، لكن حسن عرف يكسب تجارب عالم وراح على بطولة العالم باقل الامكانيات. يعني يعتبر ماخد حوالي دهون ونوع هرمون واحد بسيط يعني. فهذا اثبات برضو انه الواحد مش لازم ياخد مواد كتيره، بالذات لما يكون سنه صغير. هو من غير التمرين مش هتعمل عضلات. من غير التمرين مش هتعمل عضلات. من غير التغذيه مفيش عضلات. هو الهرمون عامل مساعد، بس لو انت اخدت هرمون وما اتمرنتش هتعمل عضلات؟ طب لو اخدت هرمون وما اكلتش هتعمل عضلات؟ بس هو الهرمون عامل مساعد انك يساعدك توصل، بس الاساسيين الاكل والتمرين. صح، هم دول من الاساسيين. لو اللي وقعوا يبقى ما فيش اوفر دوز ممكن يساعدك انك توصل لاي حاجه إن كانت. صح. ما عشان كده على فكره بتلاقوا الناس كتير في الجيم حواليك وبياخدوا هرمونات وبياخدوا اشياء محفزات، بس اجسامهم مش حلوه، لانه مش اي حد برضو بياخد الاشياء هذه يقدر يوصل، لانه لا محتاج التزام ودايت وتعب في التمرين ويعني اشياء تانية كتير. الهرمون عمره ما يعرف يوصلك للاشي هذا. الهرمون مش هيكبرك طول ما انت ما تتمرنش صح، او انت ما تدخلش التغذيه الصح. ايه ماليش نفسي اكل، او ايه ماليش نفسي، او جعان طول الوقت عاوز اكل. مفيش. لازم انت حاطط خطه وتلتزم عليها، ولازم تمشي عليها عشان تقدر توصل لهدفك. صح. في عوامل تانية ممكن توقفك عن طريقك وما تساعدكاش انك توصل لافضل شيء كان. ده مع الخبره شويه شويه بتتعلمها، بس طالما بتعمل كل اللي عليك وبتلتزم اكيد في يوم من الايام ان شاء الله توصل للنتيجه اللي المفروض توصل لها. صح. تمام. يعني انت هلأ خلصت من تجارب العالم وكسبت وتأهلت ان انت تخش بطولة العالم للناشئين. تمام. هل انت شو لازم تعمل؟ لازم تعمل باسبوراتك، تعمل. خلصت الموضوع الباسبورات، قابلتني فيها شويه مشاكل كتيره وعطلتني ايام كتير عن التمرين، بس الحمد لله خلصت يعني. يعني 10 ايام قبل البطولة انت كنت بتجهز عادي ولا كان صعب اجهز؟ عشان كنت لازم اطلع اذن من الجيش عشان اسافر، ولازم اعمل الجواز عشان اطلع الفيزا. فكانت معظم الوقت كنت في الشارع، ما كنتش بتمرن. في ايام ما كنتش بتمرن فيها، وفي ايام كنت بتمرن مره واحده. فكان الموضوع الوقت اللي المفروض كنت اكون فيه مركز 100% كنت مركز في الشارع عشان بعمل الاوراق بتاعتي. هذا برضه على فكره من الاشياء اللي ممكن تقابل اي لاعب. يعني كتير في ناس مثلا بيفكر ان البطولات سهله، الواحد يلا بيروح يركب الطياره ويوصل وكله تمام، بس بيكون 20,000 مشكله قابلته في الطريق. طبعا يعني انا مثلا وانا مسافر، كنت اول مره اسافر سلقت الفراخ في الميه. طبعا عارفين لو الفراخ مسلوقه في ميه عشان لسه فيها نسبه ميه في اقرب وقت بتبوظ. ما كنتش اعرف لسه الموضوع اللي تحط على الشوايه وتنشف وتاخد نص بارد ونص متجمد. لما تاكل البارد يكون المتجمد فك،
فطبعا انا بعمل كده دلوقتي، باخد نص الاكل متجمد ونص الاكل بارد. على الاقل الباقي المتجمد بيبرد على البارد لغايه لما اكل البارد يكون المتجمد فك، فما بيبص مني لو بالذات لو مسافه سفر طويله. فطبعا انا خدت الفراخ في كيس، ما كانش في علب وقت ساعتها، او انا ما كانش معايا علب، في اكياس بتاعت اربطها واحط فيها شويه الفراخ وبتاع. حطيت الفراخ مسلوقه في كيس، فتحت الطياره بعد ما خلصنا الورق بتاعنا وركبنا الطياره. بعد كده ساعه بفتح الكيس، اقفل بسرعه الفراخ باظت. قعدت لي ريحه الطياره. طبعا قعدت طول الوقت بدون اكل لغايه لما وصلت. حرام. وطبعا لما وصلت كان الاوتيل الرز كان معجن والفراخ ما كانت، مش عارف يعني اكلت شويه بس ما كانش افضل اكل. مش نفس ما يكون معاك اكلك وانت اللي طابخه وعارفه وبطنك مرتاحه عليه صح. فطبعا مع السفر وقله الاكل وقله النوم فجسمي عبى ميه كتير من الاسترس. ده مشكله بعاني معاه من صغري. وطبعا نسيت اجيب مدرات البول بتاعتي، فروحت للمدرب المنتخب قلت له في حاجه ممكن استخدمها يعني تساعدني انزل ميه. قال لي لا معيش. قلت له خلاص ماشي يعني الله المستعان. فقال لي في قهوه هنا، تشرب لك كوبايه قهوه قبل ما تنام، حط لك فيها كذا معلقه قهوه عشان تساعدك انك تنزل الميه من جسمك. هي القهوه مضر بول؟ القهوه مضر بول، بس انا وقعت مني ان احنا اوريدي الساعه 12 بالليل. انا وقت ساعتها مخ وقف وانا سمعت الكلام ونفذت، وشربت قهوه الساعه 12 بالليل وكانت اسبريسو وشربت كميه كبيره. حتى لو فنجان صغير، انت 12 بالليل فطول الليل صاحي. وكل ما اجي انام كان معايا واحد في الاوضه بيشخر، كل ما اجي اروح في النوم يقوم مشخر يقوم مصحيني. ففضلت طول لغايه الصبح صاحي، ما نمتش طول الليل. ما نمتش الا بعد ما دهنت اللون وقعد على الكرسي مستني دورنا عشان نطلع على الستيج. نمت وانا قاعد على الكرسي لقيتهم بيخبطوا عليا، الناس كلها باك ستيج انت بندور عليك. حرام. وطبعا قله النوم وقله الاكل والاسترس العالي من قله النوم خلى جسمي يحبس ميه كتير. فيوم اخدت خامس على العالم. الحمد لله كانت نتيجه برضه كويسه، يعني ان انا اوصل هناك كده بعد اللي انا قابلته ده كله كانت الحمد لله نتيجه كويسه. اكتر من كويسه، يعني رائعه، لانه اصلا مع كل اللي انت مريت فيها ده المفروض انت ما تجيبش اصلا مركز بصراحه، يعني لانه اول بطوله له وما اكلش اكل كويس، ما نامش. غير كده ما كانش معاه مدرب ان هو بيساعدني، ان هو مثلا كان عنده خبره ان هو يساعدني في الحاجات دي كلها، ان هو يكون سافر قبل كده قابلته مشاكل زي كده يقول لي اتفادى كذا واعمل كذا واعمل كذا. انت عارف برضه المشكله وين؟ انه ايام زمان من 10 او 15 سنه اليوتيوب والانستجرام وكذا كله مش زي اليوم. ما كانش المعلومات دي كلها متوفره. ولو متوفره لناس معينه يعني. فهل مثلا ممكن الواحد ما لعبش بطوله بس فاهم، بشوف مثلا فلوج لواحد مسافر بطوله، في بدل الواحد 20,000 فيديو في الاشياء هذه. الناس بتصور يومها وهي رايحه البطوله، فانت شايف العلب، شايف طريقه الطبخ، شايف الاشياء اللي بياخدوها فالواحد اصلا احنا في زمن الواحد عارف يتعلم من اللي بيشوف غيره شو بيعمل. ايام زمان انت لو انت مش في جو بطولات مع ناس زيك، انت مش هتعرف المعلومه، او مش مع مدرب بيشرح لك الاشياء هذه. فبعد ما رجعت من بطوله العالم بدات يعني الدنيا تزعزع شويه. يعني انت لما خدت خامس على العالم الناس بداوا ياخدوا بالهم منك ان انت حسن مصطفى صار معروف. واحد بيلعب بطوله العالم في مصر، فاللي كانوا بيلعبوا بطوله العالم في مصر مش كتير. يعني انت مثلا من عمر 17 سنه بديت في اللعبه لغايه 22 وانت بس بتصرف فيها، بصرف في اللعبه، تستثمر في نفسك مش اكتر. بعد كده بدات الدنيا تزعزع شويه من شركه المصريه للاتصالات، جالي شركه مكملات في مصر سبلمنت وفلوس. بدات الدنيا تظبط شويه، كبرت الجيم بتاعي خليته اكبر، نقلته لمكان افضل، بدا الشغل يزيد ومش عارف ايه. انت كان لازم تثبت حالك الاول قبل اصلا ما تفكر ان شركه تتكلم معاك او تعطيك فلوس او تصرف عليك. الاول انت لازم أن يكون عندك اسم عشان يجي لك سبونسر، غير دلوقتي. يعني زمان لازم تعمل اسم عشان بعد الاسم هيجي لك اللي يصرف عليك. هم هيعملوا لك سبونسر وانت لسه بادئ ليه. انت قصدك اسم من ناحيه انجازات؟ طبعا. يعني الواحد لازم يكون جايب بطولات او انجازات علشان يعرف يعمل فلوس او مصاري.
لقيت اي حد مشهور اونلاين حتى لو ما كسبش ولا بطوله، لو هو بيعرف يسوق او يبيع شيء خلاص الموضوع انتهى. فالزمن برضو اختلف، يعني حسن برضو قدر يكبر في زمن اصعب بكتير من الايام هذه. عشان كده لو حد يجي بيسالني في اي معلومه، ممكن الناس اللي بتقابلني في الجيم او اتعاملت معايا لما بتسالني عن اي معلومه ما بحبش ابخل عليهم بشيء، عشان انا اتعذبت كتير في المعلومه زمان، فمش عاوزهم عشان كل معلومه استفدتها من مدرب ساعدتني كتير في حياتي. فانا بقول اكيد المعلومه اللي انا هقولها له ممكن زي ما غيرت في حياتي ممكن تساعده ان هي ممكن تغير في حياته شيء، ولو فادته ما فادتهوش على الاقل انا احس من جوايا ان انا ما خسرت، يعني ما بخلتش على حد في شيء. هو خير وبيرجع لك، طبعاً. خير بيرجع لك بالاخر. بس احنا على فكره يعني الحلقه زادت شويه في الوقت، فاحنا هنخليها لجزء تاني. هنتكلم ان شاء الله عن تجهيز بطوله العالم اللي انا كسبت فيها باذن الله. فاحنا خلاص احنا وقفنا في اول بطوله حسن لعبها في حياته، بطوله عالم. البطوله اللي بعديها هو اللي كسبها، فاحنا هنكمل في المشوار ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. ولو انتم حابين برضو مواضيع معينه نحكي فيها في المستقبل اكتبوها في الكومنتس، وان شاء الله كل اسبوع، يعني خلاص ملتزمين كل اسبوع في حلقه ان شاء الله. نشوفكم في فيديو جديد باذن الله. السلام عليكم. مع السلامه.